1830 فرنسا هجمت علينا منا، كنا نستناوها من الشرق جاتنا من الغرب. راك تشوف هاد البنيان كاع بكري ما كاش، كان غير الرمل والبحار، ما كانوا غير البابورات البحرية، بابورات معمرين عسكر بالمدافع. لا برنسي وعلاش 30,000؟ لانك عريضة وهو طويل. خمسة في عينيك. هذا قانون جديد. قولوا لي يا ناس وين شفتوا يخلصوا زيادة على اللي طويل وعلى اللي سمين؟ إهمال هذا اللي هرب للغسال يخلص نص بلاكه. اسمع سي، شوف نقول لك، شوف يا عمتي فوتيتي لسانك خاطر نضرب جدك دخل. قلت بالك بقينا راحوا يسهروا في كاش discothèque، داو دراهم وراحوا يسهروا. كيف روحي للديسكوتيك، روحي للديسكوتيك، نظري تروحي مع عمتي. السكتي السكتي يا العقرب. دخلينا على الوالدين اماليك، دخلي دخلي وجوه الشر تبعوا فيا كي الجراد مشتاقين كروسه بقى. هاي يا سيدي، لا كروسه لا دراري لا جد اماليكم، راح تاكل سيدي. جوزي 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 حطي. واش راك تخمم؟ ولا واش ولا قول هذا هو القماش انت ولا خلي. داهية، هذا راه علامة تهلاو فيه، هذا قاري العلوم سكولوجيا والآداب والتاريخ سمعته. ما تنساوش انتخبوا الجماعة بما وصيكم، بوسيو الحالة شويتم ثاني يا سيدي، يا والله العظيم.